كتكيتي الحلوين، يلا مكملين مع بعض. احنا لسه في الشورت اي. يلا بينا كده نفتكر مع بعض اللتر اي اسمه ايه. هو اسمه لتر اي. اي ولونج فاول ساوند طويل، فبنقول ايه؟ اي مش بنقول اي، لا هو جاست اي. طيب letter اي ده عنده ساوند اسمه ايه؟ فاكرين كان حد زهوق كده وكل ما حد يجي جنبه يقول له ايه؟ ايه يبقى letter اي ايه. يلا بينا نشوف letter I لما يندمج كده مع ناس تانيين ويتكلم معاهم هيطلع صوت ايه. الاي اندمجت مع letter N، فطلعوا لي ساوند عامل ازاي. تعالوا نفتكر الاي ايه الان لساني في الالفيولار ريج ان مش the sounds ان. اوكي بقى عندنا مقطع صغنطوط اسمه ان. يلا بينا نجربه مع الليترز الثانيه ونشوف هيطلع لنا ايه. يلا بينا. عندي ال CH. CH make the sound cha cha cha. CH make the sound cha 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 cha. و N chan perfect cha cha. و N chan cha cha. chan cha cha. و N chan. Good job. The next one. What is on letter B? B. Close your lips. مش عايزين هوا يطلع بره خالص. B و N. Ben. Ben. Okay, the next one. طيب, what is on letter T? I think that's on letter T. Ta. T make the sound ta. و N. Ten. The next one. What is on letter W? It's W. The W make the sound. You remember? Perfect. Good job. W make the sound wah. و N when. Wah. و N when. Okay. Wah when. The last one. What is on letter P? N pen. Make the sounds N pen. ابطالي الحلوين بفكرك تاني، احنا بننطق الشورت اي يعني صغنطوطه، مش بنشد في الكلام، صغنطوطه خالص. يلا بينا ننطقهم مع بعض. يلا chan ben ten when pen. وبكده ابطالي الحلوين نكون خلصنا شورت اي، بس معانا مقطع اسمه ان. جرب تحط معاه الليترز تانية كده وشوف هيطلع لك ايه.